بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ينطلق الشوط الخامس، الشوط أيضا الشوط المفتوح. نسير مع البداية، هذا الشوط خاص بالإبكار، أسير بالبداية وأسير مع مقدمة الشوط. أجد على المركز الأول هنا تتواجد أيضا الشاهنية، ناصر بن سعيد بن سالم النصيري يقدم لنا الشاهنية على المركز الأول. شوف لي هنا، شوف لي العدد، شوف لي العدد الهائل لهذا الشوط. نسير وعلى المقدمة هناك أيضا الشاهنية، ناصر بن سعيد بن سالم النصيري المركز الثاني. هنا شعار أبو راشد يتقدم مع الشهامة، محسن بن سليم بن يعروف الزرعي يتواجد على المركز، على المركز هنا المركز الثالث، المركز أيضا المركز الثاني، المركز الثالث. وصلت في مدامع ناصر بن يوسف النصيري قادم على المركز الثالث. والمركز الرابع وصلت هنا الغادمة، الغادمة الله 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 الله، وصلت هنا أيضا سمحة، سمحة على المركز الثاني. ناصر بن علي بن يعروف الزرعي يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالثة الغادمة شواهين محمد بن نكد المدهوشي يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصلت الأسماء، وصلت الأسماء، وصلت شواهين عيد بن محمد بن سالم الهاشمي غادم مع المركز الثالث. اختلط الحابل بالنابل، ولا زالت، لا زالت الشهامة، الشهامة مع المركز الأول، مع الصدارة، مع المقدمة. محسن بن سليم بن يعروف الزرعي الغدوم من شواهين عيد بن محمد بن سالم الهاشمي مع المركز الثاني. يا سلام يا سلام، هنا شواهين محمد بن نكد المدهوشي مع المركز الثالث. الغادمة، الغادمة هنا كوايل حمد بن حميد الهاشمي، ولكن العودة، العودة مع الشهامة، لا زالت الشهامة، لا زالت متمسكة مع المركز الأول. محسن بن سليم بن يعروف الزرعي منذ البداية وهي على هذا المنوال. براشد، براشد مع المقدمة، مع الصدارة، مع المركز الأول. ركز يا قلب الأسد، ركز، ركز يا علي بن سليم يا بن يعروف. سلام براشد، سلام، تهانينا والناموس. شوط المفتوح مع براشد، يظفر ببراشد. هنا الشهامة، محسن بن سليم بن يعروف الزرع المركز الثاني. وصلت هناك أيضا شواهين محمد بن نكد المدهوشي والمركز الثالث. اعتقد بان شواهين عيد بن محمد بن سالم الهاشمي ثالث المراكز، المركز الثالث. هنا المركز الثالث هوايل حمد بن حميد الهاشمي، المركز الرابع شواهين عيد بن محمد بن سالم الهاشمي، والمركز الخامس الشاهنية شاهن بن عبد الله بن علي الهاشمي. التوقيت الزمني دقيقتين و58 ثانية. تهانينا محسن بن سليم بيعروف الزرعي.